بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم أعزائي في أول حلقة وأول فيديو نفتتح به قناة سلطنة، وفي أول يوم من عام 2023 أرحب بكم وأدعوكم للاشتراك في القناة والمشاركة في رحلة ممتعة ومفيدة عبر لقاءاتنا المستمرة والهادفة إلى التعلم والتعليم والتذكر والتذكير وتطوير الذات ومناقشة أكثر القضايا المتعلقة بحياتنا الشخصية العلمية والعملية. وفي أول فيديو بمناسبة افتتاح سنة جديدة سيكون لنا وقفة سريعة ومفيدة مع الوقت. ما هو الوقت وما علاقة الوقت بأدائنا الحياتي؟ وهل بداية سنة جديدة أو نهاية سنة لها معنى أصلا متعلق بذواتنا ونشاطنا وعلاقاتنا؟ وهل نحتاج لخطة لسنة جديدة؟ وهل نضع أهداف لهذا العام الآن؟ ولماذا ننتظر بداية السنة لنبدأ مشروعا جديدا أو نبدأ ممارسة معينة؟ ثم هل هذا التقسيم وهذا التصرف يصلح لجميع الأفراد في كل المجتمعات؟ وخاصة إذا عرفنا أن التقسيمات مختلفة من مكان إلى آخر. فمثلا عند اعتماد التقويم الهجري فنحن الآن في منتصف السنة وليس في آخرها، فهل سيختلف حالنا وتحل مشاكلنا أو يعمل تفكيرنا بطريقة أخرى إذا كنا في بداية سنة أو كنا في آخرها؟ أم إن الأمر برمته مجرد خداع نفسي لكي نلزم أنفسنا بمواعيد محددة للبدايات أو للنهايات؟ كل هذه التساؤلات سنجيب عنها في هذا الفيديو، تابعوا معنا حتى النهاية. بداية، الوقت كظرف للزمان الناتج عن الحركة في هذا الكون، حركة الشمس والقمر والنجوم والكواكب وحركة الأرض واختلاف الليل والنهار. بهذا المعنى له عدة تقسيمات. التقسيم الأول الوقت المادي، وهو تقسيم الوقت إلى ثواني ودقائق و24 ساعة و7 أيام في الأسبوع و30 يوما في الشهر و12 شهرا في السنة، وهذا الوقت المادي يشترك فيه غالبا جميع البشر. وثانيا الوقت الاجتماعي، وهو تقسيم الوقت إلى أقسام تختلف من مجتمع إلى آخر تبعا للمناسبات، الأعياد، العادات، العبادات والإجازات، مثل يوم الجمعة، أوقات الصلاة عند المجتمعات المسلمة. تجد الوقت مقسم هنا إلى 5 أقسام متساوية. لذلك سنجد من يقول سأعمل الشيء الفلاني بعد العصر أو بين مغرب وعشاء، أو سأزور فلان بعد الظهر، أو يوم الجمعة سنلتقي، أو سنترك الأمر حتى بعد عيد الأضحى، أو حتى قبل رمضان أو بعد رمضان أو غيره. هذا هو الوقت الاجتماعي، وهو يختلف من مجتمع إلى آخر. وهناك الوقت النفسي، ونعني به الحالة النفسية والشعورية التي تحس معها بطول الوقت أو قصر الوقت. فعندما نكون في حالة جيدة وشعور طيب مثل الفرح، السعادة، تمر الأوقات بسرعة كبيرة. أو عندما نكون بصحبة من نحب لا نشعر بمرور الوقت. وعكس ذلك عندما نتواجد في ظروف غير جيدة أو في حالة نفسية صعبة أو مع أناس لا نرتاح لهم، فسنجد أوقات الانتظار تطول، وأوقات النشاطات غير المحببة إلى أنفسنا تمر ببطء شديد، والدقائق كأنها ساعات. إذن هذا هو الأمر. نحن نميل إلى تقسيمات الوقت المادي والاجتماعي حتى نعطي بعدا نفسيا شعوريا لكل أداء حياتي أو ممارسة إنسانية، لأن هذا يولد لدينا طاقة معينة وحوافز مستمرة، ولا نشعر بالروتين والتشابه في الأيام والسنوات. وإلا فهل تختلف يوم أو ليلة 31 وإلا فهل تختلف يوم وليلة 31 ديسمبر 2022 عن يوم وليلة 1 يناير 2023؟ أبدا. لكن الشعور بالاختلاف هو ما يعطينا حماسة جديدة وأمل جديد، وكأننا تخلصنا من حمل قديم وأثقال كنا نحملها معنا من السنة الماضية، وننتظر بداية السنة الجديدة حتى نتخلص من تلك الأحمال ونحل كل تلك المشكلات. أرأيتم الآن أن القضية هي قضية نفسية فقط؟ لكن ما هو الصحيح في أمر الوقت وأمر الحياة، وكيف يجب أن ننظر إليه بتوازن وتكيف بدون الحاجة لخداع أنفسنا ولا لتبرير كسلنا أو لراحة ضمائرنا التي تعذبنا جراء التأخر والمماطلة في تأدية واجباتنا. النظرة الصحيحة في الرقم السري 86,400.
هذا الرقم السري والسحري هو الذي يجب أن ننتبه إليه وندركه، وهو عدد الثواني التي تمنح لنا في اليوم والليلة من خلال 24 ساعة. تخيل هذا الرقم كعداد أو رصيد يبدأ في التناقص من عمرك بمجرد أن تفتح عينيك في الصباح عندما تستيقظ، وسيصل إلى الصفر عند انقضاء النهار والليل ليبدأ من جديد في صباح اليوم التالي. وفي الحقيقة أنت تقوم بكل الأنشطة الحياتية خلال هذا الرصيد، ولا تستطيع إيقاف هذا العداد ولا تأخيره ولا تقديمه. كل ما تستطيع عمله خلال 24 ساعة هو الإنجاز وهو الطريق وهو ما سيحدد المصير في نهاية الأمر. تلك النهاية التي لا نعلمها ولكن لا نستطيع أن ننكرها. إذن الذي يجب أن ننتبه له ونخطط له هي 24 ساعة فقط. كل أنشطة الحياة تتم في هذا الإطار هكذا وببساطة. كل ما تستطيع عمله هو أن تهتم بما يتوجب عليك في الوقت الحالي واللحظة الحالية التي تدركها الآن وتعيشها الآن، وتفعل ما يتوجب عليك عمله في هذه اللحظة. أين يجب أن تكون؟ أين ومتى وماذا تفعل في هذه اللحظة؟ وهو ما يعرف بواجب الوقت. كل لحظة تمر على أحدنا إما أن يكون فيها ذاكرا وإما أن يكون فيها غافلا، ولحظة الغفلة أيضا تمر ولكن في رصيد الخسران. والعصر إن الإنسان لفي خسر. أما لحظة التذكر والحضور والشهادة فهي اللحظة الرابحة التي قضيتها بما يتوجب عليك أن تفعله فيها، وتتواجد في المكان التي يجب أن تكون فيه حينها، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ولتبسيط الأمر، لأنه من الصعب علينا التفاعل والانفعال مع اللحظة القصيرة وهذا العداد المستمر في التناقص التي يمكن أن يتساوى مع النفس الواحد الذي نأخذه شهيق وزفير أو ربما أحدهما فقط. لذلك جعل الليل والنهار هما الوحدة الزمنية الأقصر والأدنى للتذكر والتعامل. تذكر نعم الله تعالى علينا، والتي من أهمها هذا اليوم الجديد وهذه اللحظة الحاضرة وهذا النفس الجديد الذي نستنشقه. والتعامل مع ماذا؟ أيضا مع هذه النعم التي تحيطنا من كل جانب، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وفي اختلاف الليل والنهار نعمل كل ما يمكننا عمله باستخدام ما خلق لنا فيما خلقنا له، وهذه هي الخطة ببساطة. في الختام أود أن أكرر دعوتي لك للاشتراك في القناة، وسأكون سعيدا لمشاركة توقعاتك من هذه القناة مستقبلا، وما هي القضايا والتساؤلات والأفكار التي يجب أن نطرحها ونناقشها معا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بألف خير.